العالم نفسه وضع في الشرير، وانه بقاله الاف السنين ماشي عكس اتجاه ربنا. فكل ما انا بقيت متفاعل معاه اكتر ومتاقلم معاه اكتر هلاقي نفسي مستغرب الوجود في محضر الله اكتر. فينبغي ان انا بارادتي اخد اوقات اختلاء وانقطاع عن الوجود في محضر الناس ومحضر العالم اللي حواليا، واحاول بقدر الامكان اتواجد لوحدي، ومارس ده طبعا مع صمت ومع صلاه ومع كتاب مقدس. سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهاردة معادنا مع الحلقة ال15 من كتاب التدريبات الروحية للكاتب الامريكي دالاس ويلرد. بعتذر عن التأخير، كانت ظروف خارجة عن ارادتي يعني ان احنا اخرنا الحلقات. قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك وشير لو انت بتتفرج على الفيسبوك، وما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعيل الجرس لو انت على اليوتيوب عشان يوصلك كل ما هو جديد من فيديوهات تلخيص الكتب او فيديوهات الجيتار والتسبيح. يلا بينا. أول تدريب من تدريبات الانقطاع تدريب اسمه الاختلاء، الخلوة. مفيش داعي طبعا نتكلم إن في بداية خدمة السيد المسيح نفسه إن هو خد خلوة 40 يوم، خلوة من الصوم والبعد، وإنه كان دايما بيختلي ويطلع ويبات يسهر في الجبل يصلي. كان السيد المسيح بيمارس الخلوة جدا، ورجال الله الأتقياء كانوا معروفين بممارستهم للخلوة، زي يوحنا المعمدان، زي دانيال اللي كان دايما بيتعمد إن هو يصلي ويوجه وجهه ناحية أورشليم ويمارس تدريبات الخلوة، وغيرهم من القديسين كتير. بإرادتك بتحرم نفسك من التفاعل الواعي مع الآخرين عشان تتحد بالله. خلي بالك بمنتهى البساطة، اتحادنا طول الوقت مع الآخرين ومع التواجد في محضر الآخرين وإن أنا أكلمهم وإن أنا أسمع منهم بيفعل جوايا حالة الوعي بالملموس والمرئي والمحدود والمحسوس اللي حواليا، وده سنة سنة بيغربني عن الأبديات، بيغربني عن السماويات، بيغربني عن الوجود في محضر الله، اللي ممكن تكون الحاجات دي مش من مصطلحات العالم بتاعه. وما ننساش، هنأكدها من الحلقة دي والحلقة الجاية كتير قوي، إن العالم نفسه وضع في الشرير، وانه بقاله الاف السنين ماشي عكس اتجاه ربنا. فكل ما انا بقيت متفاعل معاه اكتر ومتاقلم معاه اكتر هلاقي نفسي مستغرب الوجود في محضر الله اكتر. فينبغي ان انا بارادتي اخد اوقات اختلاء وانقطاع عن الوجود في محضر الناس ومحضر العالم اللي حواليا، واحاول بقدر الامكان اتواجد لوحدي، ومارس ده طبعا مع صمت ومع صلاه ومع كتاب مقدس. الاختلاء بيحررنا زي ما لسه قايلين من شويه، الوجود في دايره الناس والبشر والعالم والكون اللي حوالينا كله بيحبسنا في دايره من الثوابت اللي هي ضد معرفة الله. لما بمارس الاختلاء بعيدا عنها او بمعزل عنها بشوف واقع جديد وبحس باحاسيس جديدة على المستوى الروحي بختبرها وبتذوقها في محضر الله. لما بنفصل سنة سنة عن الواقع اللي حواليا ده وبدرب نفسي على تدريبات الاختلاء والاتحاد بالله اثناء الخلوة دي، ما هي مش خلوة وخلاص، هي خلوة ووجود مع الله، انفصال عن الكل للاتحاد بالواحد، وليس انفصال عن الكل والدخول في حالة من تدريبات يوجا او ان هي لا انا بنفصل عن الكل عشان اتحد بالله، ما عندناش اسباب تانية. فبيقول لك هنا ده بيتيح لك مسافة نفسية واضحة تخليك تشوف الأمور بعين جديدة وتقيمها وتدي الحاجات حجمها الحقيقي وتمنها الحقيقي في حياتك. هتلاقي إن في حاجات واخدة حجم غالي أوي وهي ما تستاهلش كل ده، وهتلاقي إن في حاجات واخدة حجم قليل جدا مع إنها عظيمة جدا ينبغي الاهتمام بيها أكثر من كده. ساعتها بندرب نفسنا إن إحنا نشوف الأمور بمنظور الأبدية، بمنظور أوضح. فاكرين قبل كده لما قلنا في إحدى الحلقات إن السجون بتمارس عملية الحبس الانفرادي عشان يعني أكبرها شنب لو يتمارس عليه حتة إن هو يتحبس لوحده بمعزل عن الناس والتواصل مع الآخرين بينهار وبيتدمر، وإن ده لو حاصل لراهب بقاله عشرات السنين في قلايته بيمارس الوحدة لوحده ما بيتضرش لأن هو متحد بالمسيح. كذلك إحنا في خلوتنا بنتحد بالمسيح، مش بنقضيها لوحدنا. فاللي يبان عقاب للآخرين بيبقى قوة ومجد في حياتك أنت كمؤمن مسيحي، وبترجع للمجتمع وبترجع للعالم شخص مستنير أكتر ومتفتح أكتر وحاسس إن أنت حر أكتر. الوجود طول الوقت في محضر الناس وفي محضر العالم وفي محضر المنظومة اللي حوالينا دي كلها بيبقى حاجة زي مؤامرة. احنا بإرادتنا الواعية والغير واعية بنشترك في المؤامرة دي عشان نمارس نوع من التعتيم على عيوبنا وضعفاتنا ونقائصنا الداخلية. فاحنا بنغفل نفسنا بإرادتنا وبنسحل نفسنا في المشغوليات، لان احنا عارفين كويس ان انا لو قعدت لوحدي هشوف صورة هتبقى مقبضة وهتضايقني ومش هبقى حابب اشوفها. فاحنا بنشارك في المؤامرة دي بإرادتنا. الكاتب بيوضح ان التدريب الخلوة او الاختلاء ده من أهم التدريبات اللي ينبغي على المؤمن إنه يمارسها، والمفروض يمارسها كتير في بداية حياته الإيمانية، وحتى لما يتدرج في المرحلة بتاعت الحياة الإيمانية ويبقى أفضل وأفضل من المفروض إن هو يمارسها من وقت للتاني، لأن هي بتساعد في تشكيله وفي تحريره أكتر وأكتر من قيود وروابط غلط اتربط بيها مع مجتمع ساقط. بيوضح إن ده عنصر من عناصر النسك الرهباني اللي ينبغي اتباعه، وإن إحنا مش هنختبر نمونا في النعمة بشكل حقيقي إلا لو مارسنا الخلوة كتير، وإن طول ما إحنا محبوسين في التعامل مع العالم الشرير الموضوع في
الشرير ومش عارفين نتحرر منه ولو لأوقات قليلة، هتكون نتيجة ده كتير جدا ان احنا مش هنعرف ننمو في النعمة دي ولا نمارس حياة النمو مع الله اكتر واكتر. الكاتب بيقتبس حاجة عن واحد مش عارف هو كاتب ولا ايه بالظبط، اسمه توماس اي كيمبس. توماس اي كيمبس ده هتلاقونا بنقول اسمه كتير وبيقول جمل كتير. بيقول ان هو كان كاتب كتاب وبيوجه فيه رسالة للرهبان المستجدين، انه بيطلب من الراهب المستجد انه يقعد في قليته اطول فترة ممكنة، عشان في قليته هيعرف يستفيد بعشرة حقيقية مع السيد المسيح ويشبع منه اكتر ويشبع من كنوز النعمة وكنوز الكتاب المقدس اكتر. بيقول له السلام والنعمة والبركات اللي انت هتلاقيها في قليتك لوحدك صديقك العزيز، بيقول له قليتك دي تبقى صديقك العزيز. البركات اللي هتاخدها في محضر المسيح في الوقت ده اعظم بكتير من اي حاجه ممكن تتعلمها من حد تاني بره القلايه. واحد تاني اسمه هنري ديفيد تورو بيقول ان وجودنا طول الوقت في العالم وعدم الشبع اللي ممكن ناخده في الخلوه والمخدع الفردي او حياه الوحده لاوقات ان احنا نعملها بيخلي الوجود المادي بتاعنا في وسط الناس بيتآكل، لان احنا بنبقى فقراء، بنبقى مشحرين، ما بيبقاش عندنا حاجه نقولها ذات قيمه او حاجه نديها، فبتكون النتيجه ان قعداتنا بتتحول لقعدات ما هي إلا تكرار لكلام الآخرين أو نميمة أو إعادة كلام أو أحاديث باطلة غير بناءة بالمرة. وده سببه إن إحنا بنبقى عمالين نتكلم وما نمارسش وقت نشبع فيه من الله بس، وده طبعا مقصود بيه الوجود في الخلوة في محضر الله. وبيقول الشخص ده إن الإنسان البائس الحقيقي هو اللي بيجيله رسائل وإيميلات من كل الناس إلا من داخله، ومش هتجيلك رسائل من داخلك إلا لو قعدت في محضر الله. وبيقول جملة كده على سبيل السخرية: اقرأ الأبدية ما تقراش التايمز. التايمز دي جريدة التايمز معروفة جدا، جريدة كده زي في مصر عندنا الأهرام والأخبار الجمهورية، دي جريدة التايمز دي مشهورة قوي. فبيقول له ما تقراش التايمز، تايمز يعني أوقات أو وقت، اقرأ الأبدية ما تقراش التايم. اشغل نفسك بكتاب الأبدية مش بجريدة التايم، بكتاب الأبدية اللي هو مقصود بيه الكتاب المقدس. كده تكون انتهت حلقتنا النهاردة. ربنا يدينا نعمة ونتبارك ونتعلم كلنا. أسيبكم في رعاية المسيح. سلام.